السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فيديو جديد من عمر وجودي. اليوم بدنا نلعب لعبة دراغون بول في لعبة تحداكم بتعرفوها، روبلوكس، دراغون بلوكس بتصير. يلا نلعب، بس لازم أول شي لا تنسوا تعملوا لايك والاشتراك عشان لا تنسوا. بس يلا نبلش. خلينا نشوف أول شي مميزة. خلينا نفتح هذا الصندوق. wow 50 gold. استنى إذا عملت إيه، لا غلط، لازم لأني معي كتير أنا. يمكن في مجمع. متأكد يطلع يعني. شايفين القدرة اشتريتها. بس الضربة أنا بضربها بتموت. هاي غبية لأن عندي هاي النظارة، تشوفوا وطي الصوت معبى. استنى استنى، كيف بدي أبين لكم شكلي؟ استنى، هاي شكلي. وين النظارة حبيبي؟ نظارات، استنى بدي أشوف النظارة. استنى وضعها ليش مخفية؟ مين عامل لها show؟ هيها منها، هيها النظارة تاعتي اللي بتكشف كل أسرارهم. اللي هو زي هذا كم قوته؟ زي هذا والله وين قوة هذا؟ شوفوا شوي، اركضوا بسرعة أسرع من هيك. استنى، زي هذا كم قوته؟ يطلع هيك. كم قوتها البنت؟ تطلع هيك، بس قوتها هيك بتضحك ترى. البس أواعي حلوة. أنا اشتبكت مع الجاكا، صرت جاكا لأن أنا هيك. what بس الفاشرة حمار ترى والله ما بيعرف يلعب. حسن يا جماعة، اعملوا like و subscribe. اللي ما بيعمل تعرف كيف؟ هيك بعمل له بركض عنده بسرعة، أو إذا سريع مليون مثل هيك بركض عليه بالطيران، بعدين تش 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 تش، بعدين بعمل له هذا السحر القوي اللي بموت زي هذا. قلت كيف إذا أنت إذا ما عملت like، عملت like ولا لا؟ حل عني ولا بتحكي حل عني؟ برمي عليه هيك، برمي عليكم. شايفين؟ يلا خلاص رجع قوتي. يلا اعمل like عشاني، عشاني، عشان بحبكم. أنا بحب أكتر شخصية شخصية جوكو. مين اللي بحب أكتر؟ انتوا إياها حتحبوا أكتر؟ بتحبوا شخصية فيجيتا أو هذا الدب هذا والقطة، هذا القط أو هذا الكلب اللي بيعمل هيك، شو اسمه الكلب هذا اللي بدراغون بول، ما بعرف شو اسمه. يلا نبلش، استنوا بس ما بلشنا هلا، لا انهي الفيديو يعني هيك يا جماعة، بدي انهي الفيديو. يا فعلت قوتي على اخر. استنى، wow صندوق نسيت افتح يا اخي، معاي مليون منها، انا مخفيهم اصلا. قولوا بالكومنتات اذا شلتها بطلع من الاول، اذا ما شلتها ما بطلع من الاول اذا كبستهم. بس قولوا بالكومنتات اذا بدكم اياني اكبسها، قولوا بالكومنتات. ما بدي ولا لا تضربش. الله عني شغلي، الله أكبر عني شغلي. استنى نسيت أجيب لكم سيرتي. جايين جايين. الله أكبر. ما ما هناك نشوف شغلته. ولك طب ما بتشترك؟ تشترك شو بتضرب؟ بس تضرب انت بتعيش. طل كمان بعيش كمان هون. موت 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 يا زلمة، مشتركش ابدا. في كتير ناس ما بيشتركوا. هلا اني شفت كتير من الناس ما بيشتركوا. اشتركوا هلا وفعلوا الجرس subscribe بسرعة بسرعة بسرعة. والله ما عندنا شي، احنا فقيرين بس. لا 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 لا، اجاني هذا الحقير اللي بضل يطخني. وين؟ والله العظيم لوريه، والله العظيم لورجيه. قتلني مليون مرة. يلا يا جماعة هاي وصلت لكم. أكبر كرة بحامل فيها، أكسرك فيها، أكسرك فيها. دور موتك هلا، مش دور موتنا، دور موتك أنت وليس موتنا. أنا بدي أضربه بالصاعقة. يا اهرب اهرب، هذا قوي كتير. سنجو قوي، كيف بدي أقدر له؟ أنا راح أموت والله. وينك وينك يا حلو؟ ولا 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 حل عني. أنا أحاول أقتله، حاول أقتله، ما راح تقدر، ما راح تقدر. والله راح أموت. والله صعب إني أفوز يا جماعة، والله إنه صعب. استنى يا جماعة، والله صعب، والله إنه صعب النقطة يعني أفوز في هاي. بس أنا عمري ولا جبت ولا واحد Robux. بالله عليكم جيبوا لنا كتير YouTuber عشان نجيب روبوكسات، بالله عشانكم، بالله بالله. ما حد يضربني. شو هذا؟ حبيبي والله انك حبيبي، والله انت معك قليل صح؟ بعطيك اكتر، بعطيك مليون بس، بخلص كل تعاوني بس بمليون. اول شي بنروح هاي، اعطينا شي مستحيل اشيل. سلم وسلم وسلم يا عيني، سلم وسلم سلم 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 سلم. استنى الله الله ما شاء الله. هاي ولد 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 ولد، والله العظيم يا رهيب. ايه خربطت، خاف مني. عنده شغل الله الله. أكيد مات خلاص، راح قوته. بدي أمزح عليكم، إيه بمزح معكم عشان لا لا ما تخصصي. هاي الإيد القوية والله. هاي ال Dragon Ball فيها تهكيرات، يعني زي شوفوا شايفينها هاي اللي بسجل فيها، شايفين هذا مثل تحديث وتحديث كله تحديثات، شايفين والله حلو التحديثات. نعمل زي كده. في براولي كتير صعب أفوز عليه براولي، والله أروح عليه حتى كمان أفوز. بسم الله الرحمن الرحيم عليك، والله خوفني، فكرت بجرمي علي. صديقي أصلا مستحيل يجرمي علي، مستحيل أموت أنا مني يا صديقي. وين والله غبي؟ ولا ولا وراي شيطانة. والله كتير قوته ما بتخلص لا نهائيا. والله استغرب وهو خاف مني لاني انا بلعب بظني اقتل براولي، وراح وخاف وعيط انا ولا خوف. عادي عادي انا بحاول راح اموت. هذا براولي العادي يعني. وي وقعت. وي الله يرحمه، غير لي ضربة. اهرب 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 يا عمر، غير لي ضربة من هيك وبموت، حتى من هيك ما بقدر افوز عليه. براولي ولا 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 ولا. مستحيل اموت منه، باقي القلب شوية. مستحيل اموت يا جماعة. بسم الله شو صاير عندك؟ عندك يا دراغون بول، تعرف شو تفوز عليه؟ ده سهل كتير. يجي هي بس بده 10000. والله مات خلص، والله مات بلا كذب، بيستاهل. شايفين انا بقدر اقتله، اللي بتابع هو اللي بيعرف. ايوه الحمد لله. الله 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 الله، والله اني بدور عليه من زمان. الحين بتعطيني 100، 100,000 يعني تعطيني. لا لا بعملتها بالغلط، امزح معك ما كنا. مات، فزت علي نوتا ومات. جماعة تذكركم لا تنسوا تعملوا like. يا اخي موت انت ما بتعمل like اصلا. اعملوا like والاشتراك وفعلوا زر الجرس و subscribe. الاشتراك و subscribe. بحب احكيها انجليزي. like like الاعجاب. بشوف كتير من المتابعين مش مشتركين. هو وصل للزهرية زي قلب بنقد بنبض يعني بدق. وين ارميها؟ نرميها وي عشان كمان رميتها قتلته. وي ويموت الله يرحمك. يا اخي انا ايش بحب اصلا؟ اول شي ما بتحول هيك اصلا، مستحيل تشوف هذا التحويل. تحولش هيك. تطاوش معي. بدك تقتلني. الله يا اخي والله مش فاتح هذا ال PvP. اقولكم كيف تفتحوا ال PvP عشان تتطابشوا معهم. اول شي تعملوا من هون، بعدين تروحوا من هون، بتحطوا شي في هاي المكان هذا لا مش ك skills، عن settings. بعدين هاي شايفينها انا فاتحها هيك، بتسكروها على enabled مش عارف، وبعدين disabled هيك، يعني بتفتحوا ال PvP بصيروا تقاتلوا مع اصحابكم هيك. بس المشكلة السيف حقه شوية. ايش الحلو، ولا تضربش ولا يا ولد موت انت بتقعد تضرب. كم مرة قلت لك تضربش؟ ضربت مليون مرة. شو هاد بس؟ XP. طيب حبيبي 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 بخاف مني يا حرام، يا حرام منك، يا حرام عليك بيخاف مني. ها أنا بقدر أقتله وأنا بدون أعمل هذا. واحد والله. يا جماعة قاتلوا معي إذا بدكم. خليه يموت، الله يرحمه. خليني أفعل هذا عشان لو ظلني أضرب لحالي. أوه أوه أوه، لا ما فيهوش إشي يطلع زي هذا، أنا ما أحبهوش أبدا، بظلها تطلع لي كل يوم. طيب كيف مجمع أنا قديش كنت أمزح، بس ما بقدر أتحمل إني أعملها. 1 2 3 4 5 واللي 6 و7 و8، يا أخي جننوني. أوف. كيف سريعا لازم هذا بضربوني ب4، بس 4، أنا ب412 يا غبياء. منهم منو؟ استنى جو كاندي من جو كاندي الدكتور الناس كاندي. هاي مش كاندي، هاي قنبلة. اهربوا بسرعة، بدي اضربوا على الشرير. استنوا هناك الشرير، بدنا ادور المكان الشرير. what what ضربته وطلع يجري وبعدين نط. يا والله عمري ما جربتها. بدي اروح على براولي هلا. تحول بسرعة، والله لا تحول لا تحول والله، بس صرت ما اعطتني ولا فرصة. استنى يا جماعة بدي اجمع له كثير يا جماعة. واخيرا حطيت صورتي، لانه كان تعب لا نهاية مستحيل. كيف حطيته؟ الله أكبر عنه، الله يرحمه. شايفينه؟ شايفينه الوضع بيعمل بأشر عليه. ليش مش عامل like ولا إشي؟ what what والله ما كتير من اللايكات. شايفين اللايكات ما ضل كيف تعطي. what the fuck. بعمل أنا كمان، بعمل أنا كمان. استنى بحط هنا صورتي شوي. ما بديش يا حبيبي، بديش أعمل والله، أعمل كتير هذا، حرام عليك والله. بتحلم تعمل مرة تانية. روح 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 من هون، روح. أنا أروح أعمل لي واحدة. معي الحمد لله معي 50 gold. شوف ال gold حلو، ال gold شوية من ال gold حلو، شوية صغيرة. استنى، شو هاد يا زلمة انت؟ والله مش عارف ما. ها ها مش اجمع ان شاء الله بجمع. بروح اشتري من هذا صب جاي كل اشي. هذا ب50 gold بس ما احبه، يعني مش قوي جدا، مش قوي. رغبة واحد شفته بالعام بس اعمله هذا 500 gold. والله ما معي 500، اعطونا اشي عادي، ما معنا ولا نقطة gold، والله حرام عليك. استنى بدي سيوف، قتال السيوف يا جماعة، قتال السيوف، تبع السيوف، تبع السيوف. ما ما شو قطعني ما ما تبع السيوف ما ما. وين تبع السيوف يا جماعة؟ ايش اصبعي عشان نلعب كويس، ما بقدرش العب اذا ما حطيت اصبعي. استنوا يا جماعة. ييه. okay يضحك. إيه هون ما فيش عندك gold، روبوت شو جاي؟ ولا شفتك، شفتك خلاص والله بده يذكرني فيك. ايوه هذا صير في عندك gold، هذا ب gold خليه، مش ب gold، مش ب gold. ياكل golden apple واكسر راسك هلا. اذا بد اسمعوا يا جماعة، اذا بدكم انزلكم حلقة ماينكرافت قولوا لي بالكومنتات. استنوا يا جماعة، استنوا استنوا يا متابعينا. وين انا؟ يلا يا جماعة اذا لسه نسمع، بس اعملوا like هي هيك، فعلوه هيك لحد ما يطلع ازرق. بعدين اعملوا هذا ال subscribe، اكبسوه وهو لونه احمر، واكبسوه يصير ابيض. اكبسوا جرس هذا لما تعملوا subscribe، اكبسوه عليه وبعدين يطلع اصفر. يلا يلا نبلش. يلا يا جماعة. اللي بيتابعني هلا اعمل like و subscribe، بس مدشش منك، بس اعمل like و subscribe وفعل الجرس بس. يلا بس الله يسعدكم، ضلني سنة احكي برا برا عني، بضلني اقتلك انا هون. بطلنا. سامع صوت جودزيلا انا، والله سامع صوت جودزيلا برا، بس مش عارف اذا هو جودزيلا او لا. شكله وي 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 هناك بلحظة واحدة. والله العظيم الجنين يا حمار، انت بتعرف تلعب. هرب مني يا حمار، ولا بيعرف يلعب. بقدر اقتلك وانا هيك creative، انا survival وانت creative، بقدر اقتلك كده كل فرد. يا ريت في free admin. ايوه لا تحول مثله. وانا بقدر اتحول اللي بدي اياه، هناك ما بقدر، مش زي هذاك. تحول تحول اول سوبر سياجين، فلاس فلاس سوبر سياجين. يلا نتحول اول اشي، اول اشي ما له فايدة هذه. بس خلينا اتحداك تحاربني، اتحداك، اتحداك تفوز علي، والله اتحداك. يلا نوافق، نكتب له 1 v 1، 1 v 1 please. ولك وين هربت بتاع الشيطان؟ 1 v 1 please. والله يا انت يا حل عني، بدوش اعمل هيك لانه غبي ملحوس، والله ما بيعرف يعمل. نتحول هذا اقوى اقوى سوبر سياجين، اقوى وتحول. اساعدك، بس بساعدك والله. الله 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 عنك يموت، بعرف اني اقوى منه، بعرف اني اقوى منه. والله هذا زي براولي. والله طفشنا يا ماما الدنيا. هزمنا والله، مش عارف افوز عليه. والله يا صعب اني افوز. ما بعرف إلا أفوز عليه بس أنا ما حد، بس هو 400 بضرب، ما عاد بضرب أكتر منه. شو عم تفيدني يعني؟ راح أفوز عليه هذه لو قتلتني ما حموت. والله صعب شوية يعني، مش كتير. شكرا انك مساعدة، وشكرا انتو التنتين. والله كتير بده، مش قادرين حتى نوصل إلى مركزه، مش قادر حتى. يا ريت بس تلعبوها، اكتب ب Roblox Dragon Blocks بتطلع لكم. Dragon Blocks اسمها. يلا يلا موت موت. قولوا لي إذا بدكم أجرب التحدي الضخم، قولوا لي بالكومنتات. صارت أنا أقوى واحد. أنا الأول والله إني أسطوري، أنا الأسطوري، أنا الأسطوري. ما شو أطعميكم؟ ما شي ولا شي شي، ما في ولا صندوق. بس حلو والله. خلاص استنوا بدي أجمع. يلا هلا الحمد لله قتلنا. كم جمعنا؟ يا رب لا مليون. جماعة هلا بدي أختم الحلقة اليوم، هلا بدي أختم الحلقة. استنوا يا جماعة أروح على مكان حلو. تعالي يلا نبلش تغيير. يلا يا جماعة إذا عجبكم الفيديو اعملوا like، إذا ما عجبكم اعملوا dislike، واعملوا subscribe يا أحلى متابعين في العالم. وبعدين فعلوا الجرس، ويلا bye.